السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل مشاهدة الفيديو اشترك بالقناة وحط لايك للفيديو، ولا تنسى انه تترك لنا تعليق حلو مثل وجهك الطيب يا بعد راسي. رئيس الوزراء محمد شياع السوداني كان يفتر بأحدى المناطق في بغداد وشاف مواطن عراقي. هذا المواطن العراقي لما شاف رئيس الوزراء قام يهوس له وطلع وانطاه عيدية وقال له والله ما ترجع، هاي عيدية مني، دائما انت تعطينا عيدية، هالمرة مواطن هو ينطي للرئيس عيدية. طبعا هو هذا المواطن مقيم بالنمسا وجاي زيارة لبلده، وشاف رئيس الوزراء مثل ما نقول محمدنا شال له عيدية وانطاه اثناء العيد. طبعا محمد شياع السوداني من افضل حكام اللي حكموا البلد من 2003 لحد الان. فتشوف انه الشعب يحبه، الشعب يوده، الشعب يحترمه. انت كمواطن شنو رأيك بمحمد شياع السوداني؟ اكتبوا لنا.